فخامة الرئيس الجزائري ما تبقاوش تفلاو معاه، راه لا قال لكم غندير شي حاجة راه غيديرها. شكرا الاخوان اللي كيدعموا، شكرا. قلت لكم تبون لا قال لكم غيدير شي حاجة راه غيديرها، وما مشى حتى دارها. اذا اخواني الكرام، تبون رسميا هبط ال disjoncteur على المراركه. تبون رسميا ليلة الهالوين واللي كيحتفل به كتحتفل به بلاد العم سام والدول الغربيه، ليلة الهالوين فخامة الرئيس الجزائري يقطع الضوء على المراركه في سابقه ستدخل التاريخ بطبيعة الحال. سبق وهددنا في مارس اللي فات وتراجع عن الامر، ولكن العقد اللي كيربطنا بالجزائر انتهى اليوم، والجزائر قررت انها تهبط المكانة كما كيقولوا الاخوان ديالنا في الجزائر. donc بالنسبة للاخوان المغاربه، واش حتى نتوما، لانه كنظن وقيلا راه 90% اللي مقطوع عليها الضوء، واش حتى نتوما الاخوان مقطوعين عليكم الضوء في المدن اللي نتوما فيها؟ فخامة الرئيس الجزائري يقدر على الاقل يشوف فينا بعين الرحمه. هو تيقول لنا الشعب المغربي الشقيق، هو تيقول لنا الشعب المغربي الشقيق. شكرا يا اخوان. واش كتظنوا انه تبون يقدر يشوف فينا بعين الرحمة ويطلق لنا الضوء؟ غنكملوا 2024، اي هاد الشهرين اللي بقات. عندي عيد ميلاد ان شاء الله نهار 11، خليني غير نكمل هاد، نوصل لعيد ميلاد بخير وعلى خير بالضوء. شحال علينا غير هاد الايامات الجاية، الله يرحم الوالدين. الغرب الله، الخوت الغرب الله. فريه يا رضوان، اش غادي نقول لك اخويا؟ الله. شداني البكيه وكلت عليك الله اخويا، اش بيني وبينك؟ اش داني نتصنت ليك؟ انا اش داني نكون معاك يا خويا؟ قاعدين نحك، تخيل والو والو. الثلاجة خوات، اللحم اللي كان عندنا في الثلاجة جاب الله. بعدا حنا عندنا هذيك الثقافة ديال الخليع، تيبنا خليع. سي رضوان، ما بغيتش نحل ليك الكاميرا وتشوف الحالة كيفاش دايرة. وليدي ما لقيتش نسخن ليه كاس الحليب، الحليب خسر وغا كويس تاتاي مسكين. كبريه بالخبز واتاي كي كيقولوا في الجزائري، كتاكلوا غير الخبز واتاي في المغرب. ما فيهش الكالسيوم، ما فيهش الكالسيوم اسي رضوان. واش ربي بغيتيني نوري لك دابا انا كي حالتي دايرة؟ انا غادي نشعل هاد الكاميرا دابا، ما يمكنش، ما نقدرش نطول، ما نقدرش اخويا، ما نقدرش. الشمعة تشعلها شوي وطفيها شوي، راه في الكوزينة تنغسل بها الماعن. راه بيضة بيضة، راه فيها الكالسيوم، كتكال فيها الكالسيوم، بيضة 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 بيضة. عرفتي هاد الحجيرات كنا كنستعملوهم غير لل décoration، دابا ولينا عوالين عليهم خويا. بلاتي راني عندك بيض، الشمع بيض، الشمع بيض. ما عنديش، ما بقاش في الحوانت. والشمع تباع كله. ال power bank ما بقاش ليا فيه بزاف، بقات ليا فيها 61%. الله. ما عنديش كيفاش نجي ندير نشوف داك ال défilé داكشي باش غادي نقطع دابا من ورا شوية. وعرفتي جاب الله عندي هاد ال pile، هاد ال pile حافظي عليه، حافظي عليه، باقي كيشعل شوية. وهو خسرت ليا ليه البطولة وما فيه الضو كلشي، ولكن ما غاديش نقدر نشعلو بزاف. حافظي يا اختي، راه الوقت صعيبة، 61% خليها. رضوان انا عارف خوتي الجزائريين، انا ما كنتش نقول خاوتي ياك. حافظي على 61% اختي، حافظي عليها. عرفتي السي رضوان، عندي بقى فيا واحد خويا تيدير البحث العلمي. الله الله. وكيبحث في واحد الفيروس. الله. عرفتي دوك الفيران اللي كيعيشوا تحت الضوء، هما تقطع عليهم الضوء يا سيدي رضوان، تقطع عليهم الضوء. الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم. عرفتي دوك الفيران سميناهم شهداء حرب الضوء. الله يرحمه، الله يرحمه مسكين، الله يرحمه. شهداء حرب الضوء يا سيدي رضوان، اش غادي ندير يا خويا؟ الله يرحمه. عرفتي واش دابا انت السبب في هادشي؟ انا وليت نقول خاوتي، قول خوتي الجزائريين، عار الله، ديروا شي وقفه احتجاجية مع خوتكم المغاربة، العار. واش انا ما نبقاش باش نسخن لولدي كاس، ما نديرليش كاس تاتاي، تيموت بالبرد، تيموت. يقفقف يقفقف يقفقف. خوتي الجزائريين، ارحموا عزيز قوم دل. ارحموا قوم عزيز دهل. ما بغيتش نبان ضعيفه. تبتي روحك، تبتي روحك اختي، تبتي روحك. المهم انا هادشي خصني نطفيه دابا، لا نبقى قاعده. حافظي على داكشي اللي بقى لك شويه شويه، غدا يوم القيامه. قول لخوتي الجزائريين الا طلعوا عندك: ارحموا عزيز قوم دل. قربت ندعي على ماكرون، رجليه تدخلوا عندنا كحلين. اش بينا وبين شي ماكرون اخويا؟ ديو علينا، ديو ديو ديو. عرفتي باش زادو كملها السي رضوان؟ عرفتي دار ديك الرايه ديال المغرب في tour Eiffel، هذيك هي اللي كملات كلشي. بركه بركه اختي. هذيك هي السبب. بركه بركه. رضوان العار اخويا، لا باقيش تسبهم. ما في لا لا خوتي. باقيش تقول الشروق، ما باقيش تقول الدز. عرفتي رضوان، الا سمعتك باقي قلتي الدز نحيد لك. انا اللي خصني نحيد لك. ندز، انا اللي خصني ندز. عرفتي المغاربه راه قالوا لك المطارات وقفوا. تحياتي. خوتي، نصيحه لخوتي المغاربه: اللي عنده شي لحم جامد يقادو خليع، قادوه خليع باش ما يضيعش. تحياتي فريه، تحيه اختي، تحيه. السلام عليكم اخويا، بالسلامه بالسلامه. مسكينه ولدها شاتوكلو، مسكينه ما عندهاش الحليب. قشور البيض راه فيهم الكالسيوم اختي، قشور البيض، قشور البيض. هرب الله.